السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي المغاربة، هذا برنامج خاص بالقانون ديال السير، ما لك وما عليك. المخالفات اللي عندك باقي ما خلصتيهاش كلشي غتعرفها من هذا البرنامج. غتدخل هنايا من ال Play Store وغادي ت installer هذا البرنامج هذا في التليفون ديالك. ملي تدخل ال Play Store غتطلع هنايا la recherche فوق وغادي دير infraction. ملي غتخرج لك l'infraction غت installer ها. هذا هو البرنامج، غت installer ه في التليفون ديالك. Une fois installé في التليفون غادي تحلو. ملي غادي تحل البرنامج غادي يبان لك بهذه الطريقة هذه وبهذه الشكيله هذه. تختار اللغة اللي بغيتي، العربية او الفرنسية. ملي تختار اللغة هنا كاين دليل ديال المخالفات او المخالفات اللي بغيتي تعرفها خاصة بك تعرفها. هنا دليل المخالفات، او مثلا تدخل هنا للمخالفات باش تعرف شنو عندك. ملي تدخل المخالفات ممكن تسجل الاشتراك ديالك الا كنتي باقي ما مسجلش، وتدخل المعلومات الخاصة بك، بطاقة تعريف وطنية، رخصة السياقة، رقم الهاتف، وغادي يخرجوا لك كاع المخالفات اللي ما خلصتيهاش. المخالفات اللي مازال ما مخلصينش خاصك ضروري تمشي في اقرب الاجال تمشي تخلصهم، محيتاش الا قبضتي الطريق بلا ما تخلص هاد المخالفات، او سافرتي ومشيتي في السيارة ديالك مشيتي شي مدينة بلا ما تخلص هاد المخالفات، كون على يقين انهم الا قبطوك او قبطك شي barrage ديال المراقبة وشافوا باللي راه عندك شي مشكل او شي مخالفة ما مخلصاش، غادي يعتقلوك على اساس انك recherché. ال gendarme او البوليس غادي يعتقلوك على انك recherché، ماشي على انك ما خلصتيش مخالفة. غادي يقبطوك وغادي يديروا لك ال menottes وغادي يدخلوك لل commissariat ولا غادي يديوك la brigade وغادي تكرفس. اللهم خلص المخالفة اللي عندك وغادي تبقى بعيد من هاد المشاكل. شكرا خوتي المغاربة، بارطاجيو هاد الفيديو هذا باش يوصل للجميع. السلام عليكم.